السلام عليكم الشيرات، كي راكم؟ لاباس غاية؟ ان شاء الله نلقاكم في هذا الفيديو في احسن حال. خواتاتي شوفوا واحد الكارانتيكا درتها، واحد الخرجه خرجتها، خرجتكم معايا نشوفوا واحد la maison تاع السيارات وشوفوا الكواليس، ومن بعد نكملوا الهضرة تاعنا الشيرات. هيا جيبي هذيك الشابة على هاتيها. كي دايرة السلة. وخري على روحك الغرافة باش تقطعي، وخري. كي دايرة السلة، كي دايرة السلة. السلة هاي وينها؟ تما حلي في القجر الثالث، السلة تاع كسره. بينيني انا normal، ماشي في وجهي يا قشي. قارعي يا عائشة، قارعي. شوفي الريحة، ديري كسره، ديري كسره في السلة. شوفوا الشيرات كي جات شابه كامل، شوفوا كي جات معسله. شوفوا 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 الشيرات خياتي كي جات معسله. شوفوا نبغيها بالجلفه الشيرات. فرماج. شوفي بالفرماج، شوفي شوفي شوفوا الشيرات، شوفوا oui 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 جات شابه. ناكل شوية. هيا هنايا راني باغي نقطع تاني طرف. شوف هذا تاعي. جات تهبل بالكمون والهريسه. صح. الفرماج. خلصوا. خلصوا في البنكه. اعطوني حاجة، عطيتينيش مغرب باه نجبد هكا. صح normal. عطيني شوفي normal normal. normal في ال dépôt. وما ديري بالمغرب صغيرة. جيبي راه عندي الكبار. بينوهم الفرماج. سكتي فرماج راهم مخلوعين فيه هما. شوفوا الشيرة، جبدي جبدي هكاك هكاك كي جات شابة الشيرة. انا نغير فيكم شاهدكم في الجنة خواتاتي. شوف كي جات شابة، نبغوها ناكلوها في الطبسي الشيرات. ايوا ايوا وصنعت الشيرات ال jus، ال jus صنعت تاع شوفوا الشيرات، هذا درت كوكتيل، درت fraise ودرت الليم درت تشينا، تشينا ديك الحمراء شيرات. شوفوا كي جا شباب. شوف شوف كي جا شباب. وهذا تاع الليمون. الليم ها ولا فيه الليم معليش. هذا تاع الليمون، هذا درت فيه نص كاس تاع حليب. شوفوا جا واحد الكوشيرات جا يهبل، غير سيوه وما تندموش. على ضمانتي شيرات. وقارع وندوق معاكم الكلام. جيبي لي امثال مغرف صغيرة. شوفوا الشيرات برعاية ال jus تاع les fraises، برعاية ال jus تاع الليم. كولوا لا شوف صايمه جات تهبل. صايي راهي كنت عندي جديدة الشيرات. هيا bye bye. bye، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. شتو الشيرات كنا دايرين كواليس، قلت لها والله ما نقطعها، قلت لها نخلي كلشي كيما هكا لصحاباتي وحباباتي. كيما راكم تشوفوا راني وريتكم كيش نخدموا الكارانتيكا حنا صحاب الغرب هنا من جهتنا، صحاب وهران، صحاب مدينة جديدة. هاد الوصفة ديتها على واحد يخدم في مدينة جديدة، قال لي هاكي ديروا باه كي شغل تخرج لكم. كاين اللي يديرها بالفرماج، كاين اللي يديرها بلا فرماج. انا نديرها بالفرماج تاع البيدو الشيرات. كيما هاد الطاسه ديروا فيها يوطرو وكاس تاع 220 مليلتر، تفرغوا فيه نص رطل تاع كارانتيكا كيما هكا. ديروا يوطرو وديروا كاس وديروا حبه تاع بيض كيما راكم تشوفوا، ديروا حبه تاع بيض وقد كاس تاع لاتاي تاع زيت شيرات دوك تشوفوا، ومغرف قهوة تاع ملح كيما راكم تشوفوا. هذا هو الكاس تاع لاتاي تاع الزيت، فرغته في الكاس الاحمر. وتوخروا على جهة وتقضبوا، ما تميكسوها ما والو، تقضبوا غير ال fouet وتبداو تخلطوا كيما هكا، كيما راكم تشوفوا، تخلطوا تخلطوا تا دوك les grumeaux تاع الكارانتيكا هذيك تاع الكاران الحمص المطحون كاع يذوبوا لكم. وتقضبوا في مغرف كبيرة تاع فرماج من هاد البيدو تاع Mondor. وإلا عندكم تاع الحبة portion ديروا 3 حبات ولا 4 حبات، ايوا وخلطوا كيما هكا. وسر الكارانتيكا اللي تجيكم شابه، ما تحطوهاش في ال plat direct، ال plat فوق ال plat bain-marie، ديروها فوق سني فيه الماء، السني عمروه بالماء بارد، وحطوا ال plat تاعكم وديروا الكمون وشوية حرور كيما راكم تشوفوا، وتعاودوا ديروها طيبوها من تحت، ومن بعد تحطوا عليها من الفوق، تشعلوا عليها من الفوق كيما راكم تشوفوا. هذه هي الكيفية الشابة بنينه، شوفوا جات تهبل الشيرات. وفطور مور فطور شيرات غسلوا الماعين، وناضت عايشه دارت لنا هاد السيجار كيما خدمتكم، جا الشباب جا يهبل. قالت لي ماما نوض ندير لك العشويه، قلت لها غير نوضي ديري العشويه. كيما راكم تشوفين ناضت دارت هاد العشويه، جات شابه. العشية تقهوينا بها على 4 5، من ناضوا الشيرات تقيلوا حطوا لسانهم ناضوا، دارت قابسه قالت لك نقهويكم ونقهويكم الصباح ونقهويكم عشية. هاد القابسه الشيرات قعدت يومين، راكم تشوفوا كي جا شباب. ودارته بسكر glacé وعمرناه في الطبسي. هيا قالت لي ماما نوضي انتي طيبي القهوة وحطيها. هيا هي وجدت السيجار، حنا نقولوا له هذا كي يقولوا حنا صبيعات العروسة، كاين اللي يقولوا له السيجار، وكاين يقولوا له الاخر هذاك صبيعات، كي يقولوا صبيعات العروسة، حنا نقولوا صبيعات العروسة. جا الشباب الشيرة جا يهبل. كاين اللي يديره بالعسل، كاين اللي يديره بال confiture، حنا نبغوه بسكر glacé. ايا طيبنا قهوتنا وشربنا، وراني دايتكم لوحدة البلاصة الشيرات راهي مهبلتني. عايشه قالت لي ماما روحي نوضو نشوفوها، قلت لها انتي ما تروحيش، روحي انا وبوك، خاطر لا رحتي انتيا درك تقولي لنا هنا نقعد. قلت لها قعدي درك نجيب لك التصاوير ونجي. هيا خرجت انا وعمكم رحنا ضربنا دوره، كيما كنتم تشوفوا راني حطيت القهوة تقهوينا. هيا ورحنا شوفوا روعة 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 الشيرات، بلاصة شابة اللي عندها كيما قال لك راهي داسة كاش فرنكات ولا كاش ذهب ولا كاش، ولا كان عندك تاني خلصة تكون شابة، ولا علاه ما ديريش كيما قال لك الواحد ديري l'auto وتحوسي انتي وبناتك تخرجي تحوسي بيه، اللي تكون عندها ال permis بنتها عندها ال permis تخرج تحوس. شوالا راهي في السينيا par facilité، اللي عندها كيما نقولو حنا compte ولا اللي عندها registre commerce، هيا يعطوكم convention مع كاش بونكا، ايوا تروحو تشوفوا. هاني دايتكم معايا، راكم تشوفوا الشيرات وين نديكم. ايه خواتاتي، وراني باغي نغير خواتاتي، وزيروا زيروا على الكرش وزيروا على على داك التصدام ما تخسروش. شوفوا دي الزرقاء هبلتني، راهم دايرينها على قدام la maison على حاشية الطريق من جهة المول الكبير تاع السينيا. شوفوا Fiat par facilité، شو ولا ماشي شيرات par facilité، يقول لك روحي للبنكة الا قبلت لك جيبي لنا الورقة وروحي نعطوك. هي عجبتني هذا الفيات الشيرات، راهي مهبلة عايشة بنتي، وانا تاني راهي مهبلتني. هيا شوالا شاكم تقولوا الشيرات، شاكم تقولوا نزيروا رواحنا ونجيبوا وحدة؟ شوفوا كي شابة، شوفوا شوفوا. نتمناها كاع لخواتاتي وبناتي وبنات خالتي وحباباتي وكاع، نبغيكم ديروا وحدة وحدة وتخرجوا العلفاوية وتبداو تقلعوا الشيرات، surtout الحمراء. شوفوا شوفوا الحمراء كي دايرة، يا وي تقلع العين الشيرات. غير كبوفوها وقلعوا، روحوا لبن حنيفية، روحوا المغنية، جيبوا الحراور تاع رمضان. إيه.